نظامي الدولة كتعطي دعم كبير للسياحة، ولكن قليل اللي عارف كيفاش يستافد. انا عبد المالك، fondateur de notre agence immobilière ايمومرامي، واليوم غادي نوريكم كيفاش نتوما تستافدوا الا كان عندكم شي projet touristique. الدولة عندها بزاف ديال البرامج، par exemple Cap Hospitalité. هذا البرنامج هذا كيعطي قرض بنسبة منخفضه، donc ما نصحكمش به. وثاني برنامج هو جو سياحة اللي كلشي كيهضر عليه، كيعطيك حتى ل 50% من الدعم ال projet ديالك. وزيد عليها المنصة اللي طلقات الدولة Tourism Project Bank، اللي فيها مشاريع واجدة بالتحليلات ديالها، كلشي تدخل غير investir فيها. بزاف راه الدولة ما دايراش شي conditions اللي هما صعابين. دراسة واقعية كتبين الربح ديال ال projet وعدد الموظفين اللي غادي تزيد فيه. ثانيا، اختيار الموقع ديال ال projet ديالك. ثالثا، تلتزم بالمعايير الجودة والتصنيف. ورابعا، تكون قادر انك تمول شي حاجة من ال projet ديالك.